طيب يا جماعة بصوا، احنا النهاردة بعد تدوير كتير اخيرا هنجرب بربور البحر. بص انا جبت بربور اخضر وبربور احمر، ويلا بينا نجرب. اول حاجة نجرب البربور الاحمر. بقالي ساعة افتحه يتفتح يا عم اخلص، مش عارف قافلينه بترباس ليه. بص يا جدعان، هي طلع لونها ابيض، انا بحسب العين مرسوم عليها بس هي لونها ابيض والعين دي مرسومة على الورق. فيلا بينا نجرب البربور الاحمر. جماعة طعمها جامد، بص بقى محشية بربور احمر كده من جوه، طعمه فشيخ فشيخ يا جدعان. بجد يا جدعان اقيمها ديت 10 من 10. بس هو انتوا بتجيبوها بكام؟ ويلا بقى نجرب البربور الاخضر. بصوا يا جدعان، البربور الاخضر هو مش حلو قوي يعني، بس الاحمر عجبنا اكتر. هي بيضه برضو محشيه بربور اخضر كده، فحلوه يا جدعان، جربوها.